هاد النهار غادي نبداو الفيديو هكا، حنايا شادين دابا الطريق ان شاء الله لغينيا، غادي نمشيو لغينيا. دابا حاليا حنا كنخرجوا من غامبيا، يلاه فتنا الحدود ديالو. دابا حنايا في الاراضي اللي ما عرفناش واش ديال السنغال ولا ها هي الاراضي ديال السنغال. حنا دابا في السنغال، دابا حنا اللي غادي نتخطاو هاد اللعيبة هادي. ها هي حنا دابا في السنغال، راهي غامبيا تما كاينه السنغال. OK دابا عاوتاني طبعنا الدخول للسنغال، خرجنا من الحدود شرينا هاد الليمون باش يعطينا شوية الطاقة، راه باقي عندنا الوقت. قول لي يا الليمون هادي شريناه بواحد 500 فرانك. واه الطريق باقي لنا حتى شحال ديال الطريق باقي لينا باش نوصلوا غير لغينيا، غير الحدود ديال غينيا. عاوتاني باقي لنا غينيا، غنضربوا ديك الدولة كاملة. ديك الدولة قال لك ما فيها لا réseau، ما فيها لا مازوت لا l'essence لا والو. دابا حنا غاديين لواحد المدينة، ومن ديك المدينة غادي نمشيو صور باش تعرفوا قمة الحرارة. اوه شوف السيما اش كيدير. احنا من بعد ما بتنا هنايا هاد الليلة باقيين شادين الطريق ان شاء الله لغينيا. هاد النهار هذا، هاد النهار غادي نمشيو حتى لغينيا ان شاء الله غادي نوصلوا. من بعد البارح ما وصلناش، وصلنا معطلين هنايا تقريبا ماشي 9 طاح لنا الليل. السيمو كيدير لكم story، هشام كيفلوغي. السيمو واه ça va ça va mon ami ça va. هذا هو الحي اللي كرينا فيه. 9:30 تخيل معايا 9:30. والحركة راه بحال قلتي دابا شي 12 ديال المغرب ولا 12:30. الحركة عرفتي راه كيفيقوا بكري. والان ستبدا الانطلاقة يا اخي. عرفتي راه عيينا والله الا راه عيينا بالله ديال بصح. فين وصلنا هنا؟ دابو. انا وصلنا دابو. سير قول عندنا من هنايا لغينيا واحد تقريبا واحد 197 كيلومتر حتى 200 كيلومتر. غاديين وانت ما غاديش تشد ديك الطريق، يعني عندهم معاهم الناس بزاف هكاك. وصافي ما قديتيش لنا الغرض اخي. ايوا دابو ما صحاتش. ها هي وقفت لنا وحده عاوتاني، وقف لينا كيهضر في التليفون خلانا ما هضرش معاه. Guinea. Yeah. Guinea Bissau. No, Guinea Conakry. Yeah, Jaubi. Yeah. Ok, thanks. مع الرومبا الرومبا. Yeah. Rompa and I need auto stop, another auto stop, you know. I speak English, I'm sorry. Okay. See. درنا معاه جميع الحلول باش يركبنا. المهم بعدا غادي نحاولوا نقربوا غير الرومبا اللي عندنا لغينيا، غنشدوا هاد الطريق هادي. المهم دابا غادي نقربوا غير البلاصة اللي غادي نشدوا auto stop، حيت هنايا والو الطريق خاوية، ما كاين والو، كتصفر فيها الخطافه. هادشي راه القضية عندهم سخونة هنايا. حنا دابا في واحد المدينة صغيرة هنايا، في بحال قلتي شي قرية. هادشي راه واحد السخونيه فيها واحد الحرارة، بغينا نشربوها. واش مظلمين كتدخل بحال داخل القبر. لا Combien? Two. How much? Two. Two. Okay. Where is it? Where is water? What is this? هذا لا ما عرفت. هذا حليب. Where is water? Like this. I want like this. Two. Two. This one. This one. Yeah. ليه ما يضرك الصدق. Combien? Combien? 500. 100. B 300. For one. Two. One. لا 300 300 عطي. هادو هما اللي كينقذونا هنايا في السنغال، كيتباعوا عندهم هادو رخاص، كيديروا 50 فرانك. هما اللي كينقذونا هنا. ترى واحد الرطوبة عندهم هنا راه ما يمكنش، راه ما تقدرش تصبر بلا ما. الطريق اللي شادين دابا شادينها بالخطابه، auto-stop فيها مقشوله، كيحبسوش لك كاع، كتجي طوموبيل. بنانات الطاقة شوية. وهذه ما ناخذوهاش. شنو هي هذه؟ ما عرفتش. هذه كتقلع. لا لا بحال السفنج كيتقلع هادشي. لا لا داكشي ديال الزيت. هاد الطوموبيلات هادو فيهم واحد القوالب عالم كتركب معاه وخلصني قبل، غير كتخلصو صافي كينسيك في الصرف، كيخليك حتى تقولها له. Bon donnez-moi 3000 3000 اي 3000 oui. 500 bro 500. Non? I don't know. زعما ال bagage قال 500 ال bagage. هادشي كاع ما كيقول لك في الاول. الا قلت لكم هذه اول auto-stop، اول auto-stop هذا النهار. والله عرفتي الطريق ديال السنغال ما بغاش تقاد عليا، ما بغاش تقاد عليا. شحال غاديين ترى يومين حنا شادين هاد الطريق، دابا راه يومين حنا غاديين في الطريق والو ما بغاش تقاد. البلاصة اللي غادي نشدوها direct لغينيا هي هذه الطريق. هاد الطريق كدي نيشان لغينيا. عرفتي وحنا في واحد ال village يلاه حاطين لا بنكه، ما كاين لا لوطيلات لا والو والو والو. انا والسيمو دابا راه واحلين محتاجين بنك ضروري ومحتاجين l'hôtel. Donc هاد جوج حوايج اللي محتاجينهم، حيت ما يمكنش دير la tente هنا. الا درتي la tente هنا صافي غتفيق غتلقى لا انت لا la tente. Donc راه واحد ال village، ها هو هاد السيد هذا هو اللي معاوننا حتى الان، عارفنا ما قحطين. عندنا 2000 اللي باقات لنا 2000 فرنك ومحتاجين بنك ضروري. عرفتي داك الطريق اللي ضربناه كامل في auto-stop، دابا راجعين ليه بال car. عرفتي علاش راجعين في ال car؟ فاش مشينا لهاد القريات هادو كاين فيهم لا بنك لا لوطيلات لا والو، حنا محتاجين فلوس ضروري. حنا صحابنا غادي يكونوا هنايا البونوك زعما ما كاينينش ناشفة القضية، ما كاين حتى شي بنك. جوج قريات ما فيهم حتى شي بنك. ودابا راجعين تقريبا واحد 40 كيلومتر من هنا حتى البلاصة اللي غادي نلقاو فيها البونوك والوطيلات. عاد عاوتاني غدا غادي نرجع. فاش لي عرفتي العيا قاهرنا، والله الا العيا قاهرنا. انا هذا هو اللي مكلفو بال Maps، مكلفني بال Maps بحال انا زعما عارف البلاصة، انا اصلي من هنا. انا غادي مع زورو دابا. واخيرا غادي نشدو الطريق للغينيا، نمشيو فيها في هاد الطوموبيل هاديك. هاد الطوموبيل غادي ديرها حتى للغينيا، وديك الساعة عاوتاني كاين تحديات جداد ديك غينيا، ما كاين لا réseau لا والو. كيفاش غادي يتحركوا الغينيا؟ C'est bon. عرفتي راه كي غادي جيرة جوج، هنا كبير 4 والله راه كبير 5. بغينا يلاه خرجنا دابا من غينيا، تعكسوا لنا في الحدود ديال السنغال، بغاوش يخليونا نخرجوا حتى نخلصوا، ما خلصناش ليهم وخرجنا بزاز عليهم. وصلنا لغينيا لقينا انه ما كاشوش لنا باش نخرجوا. Donc عرفتي المشاكل اللي طحنا فيهم هاد النهار ما عمري طحت فيهم نهار بديت هاد ال trajet هذا. هاي اوبا كملنا الطريق في الموطور صافي. هذا ما ندير. عرفتوا هاد الدولة اللي حنا فيها غينيا دي كيديروا الصف، عرفتي الصف قداش على المازوت باش يعمروا المازوت، راه ما يمكنش. المهم ما كنبغيش نصور مزيان حيت انا عندهم هادشي حساس، فهمتي؟ يقدر يقول لك راه كاميرا بدي يشوف فيها ولا لا. دخلنا واحد الحانوت صوبنا الباكيط، الباكيط عرفتي قداش عامرة بيض وفرماج. بريباريتو راسي، ها هو السي كي بريباريتو راسو، فهمتي؟ عرفتي هنايا هما راه شوية فهمتي ما كيعتريوش بالنظافة والو، اللهم تقادوا الراس. حنا شادين طريقنا واحد المدينة واحدة اخرى غادي وكنزيدو نقربوا لكوت ديفوار. دابا حنا مع واحد الخطاف غادي يدينا حتى واحد المدينة سميتها كانكان. الا مشينا داك الكانكان غادي تبقى لنا تقريبا واحد شحال تبقى لنا الكوت ديفوار؟ تبقى لنا شي 200 كيلومتر بحال هكاك ان شاء الله، وغادي نوصلوا لكوت ديفوار، غادي ندخلوا الوجهة اللي كنا جايين عليها. دابا يلاه تقريبا وصلنا، دابا تقريبا شي 8 ديال الصباح، يلاه كيشرقت الشمس، يلاه وصلنا للمدينة. عرفتي يضرب بينا تقريبا شي 16 ساعة ولا اكثر. السيم واش بان لك فهادشي؟ جبال لك مسكينه 16 ساعة انا جاي مرتاح. قاعد انا واحد المراة فيها ثلاثة عشان انا كنحس المراوي مشاو. عرفتي راه هادو والله ما بقيتش كنحس بهم، والله هادو بقيتش كنحس بهم. فاش كان كيوقف حتى انا كنهبط اخويا كنبدا موتي صوره شوية ما حوايجنا باقي. غير هي قلنا راه ما غنرتاحوش فيها كاع. دابا غنمشيو نشدو autostop عاوتاني. connexion لا شوف العذاب هذا، لا connexion لا والو. وهذه هي الطريق اللي غادي نشدو منها، طريق الكوت ديفوار. وصلنا ليها اخيرا بعد يومين ديال الطريق. احنا دابا في الطريق ديال الكوت ديفوار اللي غادي يدينا نيشان الكوت ديفوار. هنايا عندهم مشكل بزاف ديال l'essence والمازوت، راه هو كيتباع عندهم في القراي. شوف دابا حنا في طريقنا لكوت ديفوار ان شاء الله نقدروا نوصلوا اليوم ولا غدا. حنا ما كرهناش اليوم ندخلوا لكوت ديفوار، والله ما كرهنا. كرهتها فين ندخل كوت ديفوار؟ ندخلوا اليوم على هاد الحساب. طلبي en panne. عرفتي الطريق كاملة كاملة حمري، كاملة حمري، من غادي نمشيو من واحد المدينة لمدينة كاملة حمري. ها الحمري كاملة غادا وداك الشيء كامل كيرجع لينا. الطوموبيل ما عندوش فيها ال clima، بقى حال الشراجم كيقول لي ست شي راه تكرفصنا ديال بصح. شوف كامل شي الشكاره ديالك كيفاش، راه ماشي هو هذا اللون ديالها الحقيقي. السيم راه ماشي لونه هذا، والله ما لون هذا. شي ما لحد الان ما ركبناش مع شي خطاف زعما لا غنمشيو معاه مرتاحين. autostop كاملة مشات مرتاحة، الا اللي كنخلصوه كتمشيش مرتاح كاع. هاد غيني هادي واه مكرفصه زعما اللي غيدوز منا والله شي تكرفص. ملي دخلنا ليها وحنا مكرفصين، ما شفناش كاع الناس فيها، والله ما شفنا فيها الناس. يومين حنا ما نعسناش كاع. كيف ما كنا متوقعين غنا نروحلو فشي village بحال هذا. حنا فين بحالنا. المهم دابا كنقلبوا في هذا ال village على شي اوتيل. ياك السيمو حالتي كي دايرة، شي حالتي كي دايرة، شي حالتنا. ترى هذاك مول الطوموبيل خمجنا في الاخر دار en panne وصدقنا جايين في طوموبيل وحده اخرى. سيمو كي جاتك هاد القبيلة؟ بحال كاع القبائل كلشي محروي. شو السيمو اش كياكل؟ عايش غير بيمو ورايبي زوطيكس ديالو. ما انتش ليه مبسطة شحال تفاحة بشحال؟ تفاحة دابا سولنا عليها وحده 5 دراهم، وصلوا البارح سولنا عليها 8 دراهم. هاد الطوموبيل فاش غاديين دابا هادي شوية زوينة. هاد دابا وصلنا للمحطه ديال الكيران فين كاين نقدروا نشدو direct لكوت ديفوار. هادي المحطة اللي كدير كوت ديفوار direct. ولكن حنايا اولا بغينا نمشيو للحدود، الحدود هو الاول حيت يقدر يطرا شي مشكل هادشي في الحدود ونتعطلوا مشي لنا الكار ولا شي حاجة، donc خاصنا الحدود ضروري. اخيرا شدينا transport اللي غيدينا حتى لكوت ديفوار. وهذا الكار حاليا يلاه كيف حطنا الكار دابا تقريبا واحد 9 ديال الصباح، ها هو 8:30 تقريبا ولا 9 ديال الله كيف كتشرق الشمس. المهم راه هو الكار اللي حطنا حنا دابا حاليا في كوت ديفوار. سيمو راه هو المدينة، حنا دابا قاصدين المدينة اللي غيلعبوا فيها المنتخب سان بيدرو. الحمد لله كلشي داز بخير حقا في البارح في الحدود، واخا كانوا شي لعيبات بحال هكا بغاو الفلوس ولكن ما طلقنا حتى شي حاجة. هادشي سخسختهم البارح، ماشي هما اللي سخسخونا، هذاك مول الكار ما عطيناش فلوس باش يدوزنا، قالنا راه غتسخسخو، استقل حليم مسخسخينهم. واخيرا اليوم وصلنا لسان بيدرو، المدينة اللي غادي يلعب فيها المنتخب. يلاه كيف وصلنا.